السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل مشاهدينا في كل مكان، مشاهدي ومحبي برنامجكم روشتة. والنهاردة روشتتنا هامة جدا جدا لكل متابعينا. كنا قدمنا حلقة قبل كده عن موضوع الشخير وخطورته، والحقيقة الحلقة دي لما قدمناها وعرضناها ناس كتير جدا بدأت تبعت لنا أسئلة وتبعت لنا استفسارات، وناس كتير بدأت تقلق لأن هم ما كانوش متخيلين مدى خطورة الشخير، وكانوا متخيلين ان هو حاجة طبيعية وان هو عرض وليس مرض. النهاردة هنتكلم عن كيفية الوقاية من الشخير الخطير، وهنعرف الأول ايه هو. كل ده هنعرفه مع ضيفنا اللي منورنا في الاستوديو دكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة وجراحات الشخير. ده كان بعد الفاصل، استنونا. ضيف حلقة اليوم في برنامج الروشتة أستاذ دكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري جراحة الأنف والأذن وجراحات الشخير جامعة القاهرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، مدير مركز جراحات الشخير ورائد جراحات الشخير بالليزر وبالكوبليشن، خبير واستشاري زائر بمستشفى الرويال كير العالمي بالخرطوم. ورجعنا لكم تاني. برحب بحضراتكم مرة تانية، وبرحب بضيفنا اللي منورنا في الاستوديو دكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن وجراحات الشخير. برحب بحضرتك يا دكتور. أهلا وسهلا بيك. أهلا بحضرتك. النهاردة هنتكلم عن خطورة الشخير، والحقيقة يعني كنا اتكلمنا في حلقة سابقة وحضرتك تفضلت وقلت إنه ممكن يؤدي والعياذ بالله إلى الوفاة. ففي ناس كتير قلقت وبعتت سألتنا، واحنا شخصيا قلقنا. فيعني عايزه اعرف من حضرتك يعني ايه ممكن يؤدي الى الوفاه؟ زي ما قلنا قبل كده ان الشخير العادي اللي هو ممكن يحصل مره في الاسبوع او 10 ايام للشخص اللي بيرجع تعبان، ده مش هو ده اللي احنا بنتكلم عليه. احنا بنتكلم على الشخير المرضي. وزي ما انا قلت المره اللي فاتت ان الشخير المرضي في كلمه مهمه جدا قلتها، ان هو شخير دايناميك. دايناميك يعني متحرك. متحرك يعني بيبدا بسيط ويسرق المريض نفسه لغايه ما يوصل بيه ويوصله لغايه انقطاع النفس ومشاكل القلب ومشاكل الدوره الدمويه كلها، سواء سكر حتى، وينتهي بيه الى غيبوبه ثم موت اثناء النوم. يا ستار يا رب. طبعا. فالكلام ده كمان مش كلام، يعني مش كلام احنا بنقوله عشان نخوف. الكلام ده كلام دوكيومنتد وكلام ابحاث وكلام ما فيهوش هزار. هو الحقيقه خليني ابين لحضرتك واوري لحضرتك فيديو صغير جدا، والفيديو ده من الفيديوهات اللي مهمه جدا اللي بتبين العيان اللي ما بيسمعش الكلام واللي ما بياخدش الشخير وعلاجه بمحمل الجد يوصله لمرحله ايه. تمام، هنشوف الفيديو مع بعض. لا فعلا الفيديو صعب. اعتقد ان في ناس كتير جدا بتتفرج على الفيديو ومتخيله ان ده تصوير ولا ده يعني او حاجه كده فيك. لا، ده عيان فعلا جوه الرعايه المركزه، وده عيان وصل بيه الشخير لمرحله متقدمه جدا، ان هو ابتدى يحصل له توقف نفس، ومع توقف النفس ابتدى يحصل له اللي حضرتك شايفه ده. هو السؤال انا عايز افسر شويه، الفيديو ده بيقول ايه او بيعرض ايه؟ بيعرض ان العيان بيفضل يطلع نفسه داخل خارج بصوت شخير عادي. ده نفس يعني في نفس نفس طالع داخل تمام. وبنسمعه بودنا. أيوة. وبعد كده النفس بيقف لفتره ثواني. الثواني دي ممكن توصل ل 30 و40 و50 ثانيه، ودي خطر جدا. دي في منتهى الخطوره، في منتهى الخطوره. الفتره اللي بيقف فيها النفس دي الاكسجين بتاع العيان بيقل، ما بيوصلش للمخ. ما بيوصلش للمخ. لما الاكسجين بتاع العيان يقل ما بيوصلش للمخ، من فضل ربنا علينا ان في مراكز في المخ اسمها مراكز تنبيه لقله الاكسجين وزياده ثاني اكسيد الكربون، عشان يبقى ده كلامي طبي دقيق. ثاني اكسيد الكربون لما بيزيد المراكز دي بتبعت اشارات لجهاز التنفس وعضلات الصدر والكلام ده، يقول لها الحقي العيان ده هيتخنق وداخل في مشكله كبيره، فتبتدي عضلات الصدر تتحرك ويبتدي النفس يرجع مره تاني. هو السؤال الخطير، العيان ده هيفضل لمده قد ايه بالظبط
القادر على ان المراكز بتاعه المخ تنبه بقيه الاعضاء. مش كتير، لان بعد فتره الفتره الزمنيه اللي بينقطع فيها النفس بتدخله في ارتفاع في ثاني اكسيد الكربون عالي جدا، يدخله في الغيبوبه. وانس ان هو دخل في يعني الغيبوبه مش هينفع يصحى تاني. والسبب الوحيد الشخير، ان هو حصل عنده مشاكل ووصل لغيبوبه. شخير يؤدي الى نقص اكسجين في المخ، نقص الاكسجين زياده ثاني اكسيد الكربون، ثاني اكسيد الكربون الزياده بيدخل في غيبوبه، يموت اثناء الغيبوبه. يا ستار. فعرفت حضرتك هو بيموت ليه؟ بيموت لانه مش عارف يرجع مره تاني بسبب الغيبوبه اللي دخل فيها. فده تحذير. وببساطه على فكره ناس كتير جدا بيتفرجوا علينا، كل واحده هتقول لجوزها على فكره انت بينقطع نفسك بالمنظر ده، وهو هيقول لها على فكره انت فعلا بينقطع نفسك لهذه الدرجه. عشان كده احنا بنقول مهم جدا ان احنا طبعا نبقى اوير او فاهمين موضوع الشخير ومشاكله. ده المشكلات طلعت كبيره وخطيره ويمكن الناس فعلا اول مره تسمع الكلام ده. طيب ايه تاني من مشاكل الشخير ممكن تحصل؟ شوف بقى حضرتك، الشخير ليه مشاكل زي ما احنا قلنا كده لا حصر لها. نبدا من المشاكل البسيطه جدا اللي هي المشاكل الزوجيه. المشاكل الزوجيه، هو اكتشفوا ان نسبه الطلاق ما بين الناس اللي بتشخر اعلى منها كتير جدا من الناس اللي ما عندهاش شخير. حضرتك هتقولي طب ايه يعني ايه المشكله؟ يعني واحد بيشخر يعني ما انا يعني معلش ايه المشكله؟ كان في بوست منتشر على السوشيال ميديا ان والناس كلها خدته بهزار انه سيده خلعت جوزها عشان قالت لا هو بيشخر. ليه يا فندم؟ ما هو الفيلم بتاع خلة ده بتاع محامي خلة. محامي خلة. معلش انا يعني ضعيف شويه في الافلام، لكن ما هو الفيلم ده بيتطرق لهذه المنطقه دي فعلا حقيقه. دي فعلا حقيقه. فاحنا المشاكل الزوجيه لا حصر لها، بتؤدي الى الطلاق. حضرتك هتسالني ليه طلاق؟ يعني معقوله واحد بيشخر هيطلق مراته وهي لا طبعا. من المشاكل الزوجيه اولا الصوت العالي بيخلي كتير جدا من الزوجات والازواج يسيبوا الاوضه ويناموا في اوضه ثانيه من الازعاج، مش عارفين يناموا. مش عارف ينام. هو كم واحد عنده شقه كبيره يقدر يسيب اوضته يروح ينام في اوضه ثانيه؟ مش كتير جدا طبعا. فدي مشكله مهمه جدا. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان الشخير اساسا من درجه ارتفاع الصوت، حضرتك مش هتصدقي ان ناس كتير جدا بتيجي تقول لي انا عايز اعالج الشخير ولا عشان مراتي ولا عشان ولادي ولا عشان بيصحيني بالنوم، عشان الجيران. دي الدايره وسعت يعني، مش عشان بيتنا، عشان البيوت التانية، عشان الجيران. وهقول لحضرتك حاجه لطيفه جدا. كان عندي مريض جالي وقال لي يا دكتور هشام انا بص مشكله حياتي ان انا قاعد في الارياف، قاعد في بيت كبير وببقى بشخر لدرجه ان صوتي الناس اللي بره وهم ماشيين في الشارع يقولوا ده ابو محمد، ده صوت ابو محمد وهو ماشي. ميزوه. فبعد ما جه الحمد لله بفضل ربنا عمل عمليه عندي، وبعد كده بساله بقول له يا ابو محمد اخبارك ايه؟ قال لي يا دكتور خلاص ما بقتش اشخر، لدرجه الناس بره جم خبطوا على الباب بيطمنوا عليه هو راح فين. فهو فعلا لهذه الدرجه ان بيعمل قلق للزوجه، للاولاد، قلق للجيران. بيبقى وصل لمرحله خطيره لما الصوت يبقى عالي قوي كده. طبعا. اذا جانب بقى اللي مسافر، ناس كتير جدا من اللي بيسافروا وعن رجال الاعمال بيبقى بيسافر بس في طيران طويل، بيجي يقول لي انا بمنع يعني ما بقتش اسافر طيران طويل عشان صوت الشخير بيزعج الناس اللي حواليه، بيبقى محرج جدا. الى جانب الناس اللي بتسافر وبيبقى عايزه ياخد مثلا في فندق مع او في اوضه مع واحد صاحبه، الناس اللي بتشتغل وعندها بتشتغل في فترات طويله ويرجع تاني، عندهم مشكله كبيره جدا في النوم في وجود اشخاص تاني زملاء عمل او زملاء سفر او حاجه زي كده. يعني بيسبب مشاكل اجتماعيه مش بس مشاكل صحيه. بالظبط كده. في مشكله كبيره جدا تاني ان الشخير بيعمل رائحه كريهه في الفم. دي بتوصل، عشان كده كتير جدا من الازواج والزوجات لما يبقى زوجته ريحه بقها مش كويس بيتحرج جدا يقول لها. وهي بتكون بسبب الشخير، او لو قال لها او هي حست بتتوجه لطبيب اسنان مثلا. برافو عليكي. طبيب اسنان، طبيب جهاز هضمي. بتبقى مش متخيله ان صوت الشخير دون او فتحه البق هتعمل لها مشاكل ريح. كتير جدا من البنات لما ابتدى الموضوع يعني يفهموا موضوع الشخير ومشاكل الشخير بقت تيجي تقول لي يا دكتور هشام انا ممتنعه ان حد يتقدم لي واتخطب عشان ريحه بقي مش كويسه.
لو فتحنا المواضيع دي مع البنات، مع بناتنا ومع ازواجنا، واتكلمنا باريحيه، هنلاقي كلام في منتهى الخطوره. هنلاقي مشكلات كبيره. هو السؤال بقى اللي بيطرح نفسه، ايه سبب الريحه الوحشه؟ السبب الريحه الوحشه فتحه البق. فتحه البق دي بتعمل التهابات مزمنه في الحلق. التهابات مزمنه في الحلق، عشان كده دايما كل الناس اللي عندها ريحه وحشه في البق يا اما عندها مخاط على طول موجود، يا اما في الحلق يا خلف الانف، عندها مشاكل في اللوز. التهاب اللوز المزمن بالصديد اللي بيبقى موجود بيعمل ريحه كريهه مالهاش حل غير ان هي تعالج الشخير وتعالج اللوز اللي بتبقى كتير جدا من الاحيان بسبب الكلام ده. وفي ناس ممكن تعالج اللوز واللوز تخف مفيش مشكله، لكن السبب الرئيسي اللي هو بيسبب مشكله اللوز موجود، فتحه البق، فبالتالي بتتكرر تاني. اخر حاجه هقولها لك برضو في موضوع المشاكل الاجتماعيه هي الضعف الجنسي عند الرجال. طبعا ناس كتير جدا دلوقتي تقعد تتخض تقول لي ايه ده، انت هتدخل لنا كمان الشخير في موضوع الضعف الجنسي؟ طبعا وسبب في منتهى البساطه، هو القدره الجنسيه او زي ما بيقولوا العلاقه الحميمه دي بتبقى محتاجه نمره 1 تركيز، نمره 2 بتبقى محتاجه هدوء اعصاب، بتبقى محتاجه قدره جسمانيه وقوه لهذا الرجل ان هو يبقى راجع ما مبسوط طب هذا عيان الشخير بيبقى شكله عامل ازاي طول النهار؟ طول النهار اولا من اول ما بيركب اولا بينام بالليل ما بيبقاش نايم كويس، بيصحى مجهد من النوم وكانه ما كانش نايم. هو بينام فعلا 8 ساعات، لكن هل ال8 ساعات دول فعلا نوم عميق؟ اكشوالي 8 ساعات؟ لا، ده ال8 ساعات دول بيساووا 4 ساعات. فيصحى الصبح ايه بقى من اعراض الشخير؟ هزلان، تعبان، طول النهار نايم في المكتب، طول النهار وهو راكب الميكروباص او راكب عربيته بينام في السكه، فبيعمل حوادث. عقبال ما بيوصل بيرجع البيت بقى شكله عامل ازاي؟ بيرجع البيت مش طايق حد، لان نفسيته بتبقى منهاره من التعب ومتنرفز ومخنوق. فبيرجع البيت ولا شايف ولا عايز يشوف حد، عايز يترمي على السرير، واخده بال حضرتك ازاي؟ فبيبقى في حاله ضعف وهزال شديد جدا بيخليه لا يستطيع ان يكمل العلاقه الحميميه دي بصفه زي ما بيقولوا يعني ايه ايديال او صفه عاديه جدا. عشان كده كتير جدا من الازواج اللي بيجوا لي الموضوع ده بيبقى مهم جدا جدا، والصراحه في الحاجات دي والشخير ومشاكله فعلا لما بيعالج الدنيا بتتصلح مره تاني، بتختلف تماما. طيب نتكلم برضو عن مشكله تانية، مشكله ارتفاع ضغط الدم وعلاقته بالشخير. ده طبعا من مشاكل الشخير. احنا قلنا الشخير يعني ايه؟ يعني ان المريض بينام بالليل وزي ما احنا شفنا كده بيبقى شبه مخنوق، دخول وخروج الهواء عنده بيبقى فيه مشكله، فدخول الهواء وخروجه بيدخل بصعوبه جدا، فبيخلي الدوره الدمويه عنده تبقى صعبه جدا، حركه القلب وضخ الدم لكل جزء في الشرايين بتاعته بيبقى بصعوبه جدا. طيب هو الضغط عباره عن ايه؟ الضغط عباره عن ان الفلو او سريان الدم جوه الشرايين بيبقى بصعوبه. طب انت مخنوق ومش قادر تاخد نفس، فعيان الشخير وهو نايف لو حضرتك تشوفيه، لو بيشوفيه بياخد صعوبه قد ايه في دخول وخروج الهواء، كل ده بيبقى تحميل على القلب. بيحصل حاجه اسمها لغط على القلب، يعني بتتضخم عضله القلب جدا، ويبتدي يحصل ارتفاع في ضغط الدم. عشان كده كتير جدا من الناس اللي عندهم ارتفاع في ضغط الدم واطباء القلب بيبعتوا لي يقولوا لي يا دكتور هشام العيان ده الضغط بتاعه ما بيظبطش حتى بالادويه ولا ادويه، وبندي وندي زياده، شويه يطلع وشويه ينزل وبيبقى ملخبط. يعني الضغط حتى لو نزل ده برضو ممكن يكون الشخير سبب من اسباب لخبطه الدخول ولخبطه القلب والمقاومه بتاعه الشرايين بتلخبط الدوره الدمويه وبتلخبط ارتفاع ضغط الدم جدا وما بيتظبطش. حاجه تاني برضو الذبحه الصدريه بتنتج، وعيانين كتير جدا عندهم ذبحه صدريه وعندهم شخير وانقطاع نفس، ومش متخيلين ده السبب، مش متخيلين. فللاسف الشخير داخل. عشان كده احنا عاملين شراكات مع دكتور القلب عشان القلب، عشان المشاكل ارتفاع ضغط الدم، دكتور الجهاز الهضمي عشان مشاكل ارتجاع المريء، مشاكل المعده، مشاكل جرثومه المعده، كل الكلام دوت. معلش يا دكتور لحظه، جرثومه المعده ايه علاقتها بال ده سؤال مهم بقى، ده سؤال مهم جدا. شوفي حضرتك، هو كتير جدا من الحقيقه من اللي بيشخصوا جرثومه المعده بيشخصوها ليه؟ عشان في التهاب مزمن في المعده ملوش حل.
عمل منظار في التهابات، عمل، لكن هل هو فعلا، السؤال بقى المهم جدا، السؤال العلمي، هل هو خد جزء من المعده او جزء من وسط المعده وحلله ولقى فيه جرثومه؟ نعم غالبا لا، ما بيحصلش. لا، ما شفناش ولا واحد عنده جرثومه اتعمل له عينه وقال دي جرثومه والجرثومه الفلانيه ونديها العلاج. لا، هو الجرثومه بتشخيصها ان لما يبقى في التهاب مزمن في المعده مالوش علاج فبيتقال ان في جرثومه. لكن احنا دكاتره التشخير بتقول ان الجرثومه دي او هذا المسمى هو التهاب مزمن في المعده بسبب المخاط اللي نازل من الانف وسقف والحلق على المعده وعمل فيها التهاب. لكن هو مش جرثومه. لا يا فندم، وباخدوا ادويه الجرثومه وما بيحصلش تحسن. يبقى هنا اي حد بيشوفنا دلوقتي وتشخص جرثومه معده او ارتجاع مريء او الاثنين. الارتجاع المريء طبعا، احنا ارتجاع المريء ده مرض وليه تشخيصه وليه علاج وليه كل حاجه. لكن انا بتكلم على لما يبقى مش لاقيين سبب ارتجاع المريء لهذا العرض وياخد علاجه وما يحصلش تحسن، وما يخفش، يرجع بعد اذنك لدكتور الشخير يعالج موضوع الشخير. بلاش كلمه شخير في الحته دي، لا، يعالج المخاط اللي موجود في الانف وخلف الانف وبينزل على المعده. لو ده اتعالج باي طريقه ما الدنيا هتتحسن، خلاص مش هيبقى فيه ارتجاع مريء ومش هيبقى فيه حاجه اسمها جرثومه معده، والمريض يفضل ياخد ادويه والادويه ما تكونش على مسؤوليته الشخصيه. والله يا دكتور يعني حضرتك دايما يعني ربنا يزيدك علم، بتمدنا بمعلومات مهمه جدا. والحقيقه انه كتير من المشاهدين ممكن يكون مش متخيل انه كان في هذا التخصص موجود، لكن احنا في برنامجنا دايما بنعرض كل ما هو مفيد. طيب الشخير وعلاقته بالاكسجين، واحنا معانا فيديو توضيحي ممكن نشوفه بيبين برضو ازاي بيأثر تأثير كبير جدا. ده الاكسجين بيعلى وينزل. الاكسجين بينزل اللي تحت ده القلب، عدد النبضات اللي فوق بينزل، الاكسجين بينزل. ده فيديو خطير يا دكتور. بص حضرتك، الفيديو ده تشخيصي واي حد هيتفرج عليه ممكن نعيده مره ثانيه بس بدون صوت ونشوف واشرح بالظبط ايه اللي بيحصل. تمام. بص حضرتك، هنا في الاول خالص المريض دون حاطط حاجه في ايده عشان تقيس له، شاف حضرتك ال 94 دي 93 دي نسبه الاكسجين، ده نسبه الاكسجين في الدم. خدي بال حضرتك، العيان دلوقتي نفسه منقطع فنسبه الاكسجين بتقل كويس. 68 61 خطوره بقى لغايه نقطه معينه اللي انا قلت لحضرتك عليها ويبتدي المخ يبعت اصحى لحسن هتموت. 6 لغايه 54 و53 نسبه الاكسجين في الدم. شفت حضرتك صحي ازاي؟ واول ما صحي اول ما صحي وابتدى ياخد نفسه نسبه الاكسجين ابتدت ترتفع تاني بسرعه جدا ووصلت ل 94 و98 وده الطبيعي. شفتي حضرتك؟ هو ده بالظبط اللي بيحصل لاي عيان بيبقى عنده شخير وانقطاع نفس. وازاي بيصحى من انقطاع النفس بالمنظر ده. طيب دكتور، هل ممكن حد مثلا يصحى بنفس الطريقه دي؟ لان هو بيبقى نايم ومش سامع نفسه، فلو لو حصل اكتر من مره انه صحي بالطريقه دي على احساس الاختناق، يحاول يعني لو هو حتى عايش لوحده يسجل لنفسه او يلجأ على طول لطبيب متخصص، لانه وارد يكون عنده مشكله قويه في الشخير. كل عيانيني دلوقتي بيجوا لي، كل عيانيني بيجوا لي ومسجل لنفسه، مسجل يقول لي بص انا انقطاع نفس شكله عامل ازاي، صوت شخيري شكله عامل ازاي، وبيجي باريحيه لان هو جاي عايز يتعالج، مش جاي عايز يفضل زي ما هو. طبعا. والاخطر من كده ان هو زي ما انا قلت لحضرتك الموت بيحصل بسبب الشخير لما بينقطع النفس كده وبيوصل النفس ان هو بيقل الاكسجين جدا، بيوصل ان العين بيخش في غيبوبه، خلاص مش عارف يصحى، هو دخل خلاص بقى دخل في غيبوبه ومش عارف يصحى. فهي دي خطوره الاكسجين. لو لا قدر الله الحاله دي حصلت، يعني نقدر نقول عدد مرات او مده زمنيه
يدخل فيها العيان في خطوره لو ما اتحركش؟ طبعا ده من اول يوم، من اول مره تحصل. شوفي حضرتك، انا ما بستناش، انا طبيب، انا ما بستناش لغايه ما المريض يخش في مشاكل واقول له تعالى اعمل لك عمليه. انا مهمتي ان انا ببص للعيان وابص على شكل العيان ده بعد سنه و2 و10 و20. انا بقول له بيجي لي عيان عندها 16 سنه و20 سنه، اقول له خد بالك انت النهارده قادر ان انت تتحمل، لكن انا مش ببص لك النهارده على اساس ان انت بتطلع صوت. المنظر اللي انا شايفه ده بخبرتي هيقولوا ان كمان 10 سنين 15 سنه هتخش في مشاكل بقى زي ما حضرتك تفضلت وقلت، القلب والضغط. بالظبط كده، بالظبط كده. مشاكل ارتفاع ضغط الدم، مشاكل سكر، مشاكل التعب والارهاق والزهق، مشاكل وانت ماشي ممكن تعمل حادثه عشان بتنام في الطريق وانت سايق موتوسيكل وانت سايق عربيه. النهارده انت عارفه حضرتك في اوروبا دلوقتي من ضمن اساسيات تطليع الرخصه بيعملوا ايه؟ بيعملوا اختبار شخير ولا بيعملوا ايه؟ لا، بيقيسوا للعيان الاكسجين بتاعه. طبعا. ويقولوا له روحوا اعمل لنا حاجه اسمها اختبار نوم اللي بيشكوا فيه، ده من ضمن التشخيص بتاع الشخير. يقولوا له روح اعمل لنا اختبار نوم وتعالى لي. اختبار نوم يا دكتور، يعني هو الشخص المريض الشخير وهو ما يعرفش ممكن يلاقي نفسه بينام فجأة؟ هو واضح ان حضرتك يعني ايه ما شفتيش حد يبقى عنده شخير؟ لا، ده عيان الشخير ده بيبقى عيان بيجي يعني بيحكي قصه، يقول انا بالليل بنام ما بعرفش انام، نفسي بالليل بصحى بالليل 4-5 مرات، بصحى على خنقه، بصحى على شرقه، اصحى الصبح بقى انا تعبان مكسر مش شايف قدامي، ابتدي اروح الشغل مش شايف، بنام في الشغل. ده ناس بتترفد بسبب كده، ناس كتير جدا جات لي تقول لي انا اترفدت من الشغل عشان ده ناس بتنام في الاجتماعات، يعني بيبقى قاعد في اجتماع وغصب عنه، غصب عنه، ده مش بمزاجه، هو ما نامش بالليل فالاكسجين بيقل عنده ويبقى قاعد كده يروح بيقول لي انا بسقط وبنام. ده غير حوادث الطرق، ده غير حوادث الموتوسيكلات، ده غير مشاكل الاجتماعيه، قصه كبيره. ده حكايه، موضوع الشخير ده بتقعدي تسمعي للعيان تحس ان انت بتسمعي يعني حكايه كويسه كده، ممكن تعمل فيلم من العيانين من كتر المشاكل بتاعتهم. يعني الموضوع زي ما قلت هو مش مشكله صحيه فقط، او مش مشكله خطر على الصحه بس، لكن هي خطر على الشخص في كل جوانب حياته، على الشخص وعلى غيره. يعني هو بره بيعملوا ليه اختبارات ويتاكد ان العيان ده بيقيس له الاكسجين، واللي بيشكوا فيه يقول له روح اعمل لي اختبار نوم، مش عشان العيان ولا المريض، طبعا عشانه، لكن عشان الاخرين. طبعا سلامته وسلامه الاخرين، سلامه الطرق هناك وسلامه الحوادث. يعني انا ببقى ماشي في امان الله، واحد سايق جنبي نام، مشكله. طبعا كتير جدا من الزوجات تيجي تقول لي انا ببقى افضل قاعده جنب زوجي وهو سايق، وكل شويه يا اما اكلمه وبينام، يا اما كل شويه اروح خبطاه. وبيبقوا متخيلين ان المشكله الاساسيه هي مشكله ارهاق او مشكله تعب، لكن هو موضوع مختلف تماما. هو واخد على كده خلاص، ده جزء من حياته ان هو مش طبيعي، جزء من حياته ان هو تعبان، جزء من حياته ان هو متنرفز. العيان بيجي لي بعد ما بيعمل عمليه يقول لي على فكره انا في حاجات ابتدت تتحسن فيها انا مش واخد بالي. اقول له ايه؟ يقول لي حالتي النفسيه اتعدلت. زوجته تقول لي على فكره مش مصدقه، انا مش مصدقه، ده بقى شخص تاني. ازاي؟ تقول لي بيدخل يضحك، عمره في حياته ما ضحك، ما بقاش متنرفز، بقى مع الولاد مشاكل كويس. كتيره من مشاكله اتحلت، فالامور بقت افضل. الحقيقه يا دكتور كل مره الوقت بيعدي مع حضرتك سريعا جدا، لكن بنستفيد من علم حضرتك، ربنا يفيد بيك دايما يا رب. بشكر حضرتك شكرا جزيلا دكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن وجراحات الشخير، شكرا، نورتنا. مشاهدينا في كل مكان، اتمنى ان كل اللي قدمناه النهارده يكون باذن الله مفيد لكم وينال رضاكم، وهو فعلا معلومات قيمه جدا ومعلومات صدقوني مش هتلاقوها في اي حته ثانيه. اشكركم على حسن المتابعه والسلام عليكم.